السلام عليكم احبابي اخواتي الغاليات، مرحبا بكم جديد في قناة امي حبيباتي. كنرحب بجميع المتتبعين، الاخوات والصديقات والناس القدام والناس الجداد، وكنقول لكم الف الف مرحبا. لاول مرة كيشوف القناة ما ينساش ينزل تحت ويضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس هكا باش ان شاء الله يوصلوا كل جديد. اليوم البنات كما كتشوفوا معايا جاوني بزاف ديال الاسئلة دائما على السلطة اللي كنقوم او اللي كنحضرها، ودائما بزاف التساؤلات رغم انني كنشرح في الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نعطي جميع الاسرار وجميع التساؤلات غادي نجاوب عليهم في هذا الفيديو، فهو غادي يكون بالتفصيل الممل، فتابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر البنات، وما تبخلوش عليا بالتعليقات الزوينة ديالكم واللايكات البنات. ساعدونا باللايكات هكا باش الفيديو ان شاء الله وصل لاكبر عدد من الناس. كما قلت لكم البنات هاد السلطة ان شاء الله غادي يكونوا فيها جميع الاسرار وبالتفصيل الممل. غادي تكون معايا واحد الضيفه اللي هي عزيزه على قلبي، وغتتابعوا معنا الفيديو ان شاء الله بالمراحل من الاول حتى الاخر. ندير الزيت هو الاول، غندير معاه واحد شوية ديال الزبدة هادي هكا، وكنديروا شوية ديال السودانية، وشوية ديال الثومه، غير شوية، ومن بعد غادي نديرو هاد الكروفيت هويا. هو راه في ساعة كيطيب، ضروري البوطه تبقى مجهده. ضروري من جهدوها باش ما كيطلقش هذاك الماء، هو راه في ساعة كيطيب. صافي كنستمروا هكا، صافي حتى كيبان لينا ولا orange، هو اللون ديالو سبحان الله كيولي orange من بعد ملي كيبدا يطيب شي. صافي هذا هو باش غادي نزوقوا البسطيله، وفي نفس الوقت غادي نزوقوا السلطة. البسطيله اللي وجدتي لينا غادي نلقاوها في القناة ديالك ان شاء الله. صافي راه وجدوا هاد les crevettes ياك. صافي دابا راه وجد، غادي نطفيو عليه وغادي ندوزو نسوطيو الخيزو والبطاطا. تمام، باش تشوفوا الطريقة معايا كيفاش كنسوطيو. درنا هنا شوية ديال زيت العود وشوية ديال الثومه، هذا باش غادي نسوطيو الخضيره دابا ياك. غنبداو بالخيزو هو الاول، وغندير واحد نص معلقه ديال المطار، واحد شوية ديال الخل هنا حيت خيزو كيبغي شوية يكون محمض، كيجي زوين بزاف. صافي غندير شوية ديال الهريسه. درتي الهريسه ياك؟ درت دابا الهريسه. غادي ندير خيزو، شي ريحه زوينة ياك. خيزو راه كنقطعوه على هذا الشكل كما كتشوفوا، زوينة هاد التقطيعه عجبتني. هكا ديال الضياف وهذا. وغنديروا شوية ديال الربيع، وغندير شوية ديال الكمون، ضروري شوية ديال الكمون، وشوية ديال الزعتر. والتنسيمه هذه، التنسيمه هي. بزاف البنات كيقولوا لي عطينا الطريقة باش كتسوطي الخضرة. هي الطريقة، هذه هي الطريقة اللي بغاها، وشوية كتجي شوية حارة ولكن كتجي زوينة. هذيك الحرارة هي اللي تجي زوينة. صراحة انا ما تنديرش، ما عمري سوطيت الخضرة بحال هكا ياه. انا تندير الربيع الثومه وداك زيت العود، المهم كاملين يعني هكا طريين، وتنخلط فيهم هادشي شوية ديال الكمون. يعني ما كتديريش على البوطه هكا، ما كنديروش على البوطه. بانت لي الطريقة زوينة عجبتني. لا زوينة، وكيجي لذيذ، كيتنسم مزيان، كيتنسم مزيان، كتدخل فيه هذيك العطريه. وحتى اللي ما كيبغيش الخضرة هكا كيدخلها طياب شوية. صافي كنجهدوا عليها شوية البوطه باش دغيا كتسوطه، حتى المنظر ديالو كيجي زوين هكا ملي كتقطعيه صغيوه. لا زوينة التقطيعه هذه، كيجيو بحال الكرات. صافي غنخليو خيزو يتسوطا ومن بعد نرجعو نكملو ان شاء الله. دابا غادي تسوطي بطاطا ياك؟ غديري نفس التتبيله. تقريبا نفس التتبيله. نفسها، يعني ما غديريش غير الخل على ما اظن، ياك؟ ما غنديرش غير الخل، غندير في بلاصتو الحامض. ايوا صافي. فهمتي؟ غندير شوية الثومه، دائما شوية ديال المطارد. المطارد كيعطي واحد اللذة زوينة للخضره. دائما شوية ديال الهريسه، غير شوية، والزعتر. درنا هنايا شوية ديال الزعتر، غنديروا شوية ديال الحامض، وغنديروا شوية ديال التحميره. زدتينا شوية التحميره، ياك؟ شوية التحميره والزعتر صافي. وحيت درنا الهريسه نخافوها تكون حارة، ما غاديش ندير البزار صافي. وغندير الربيع حتى هو. دابا غندير البطاطا. الاحسن ياخذوا البطيطات بحال هكا هاد الصغيورين، كيجيو sautés زوينين. كيجيو زوينين. ونديروا شوية الربيع ضروري. صافي غادي نخليوها تصوطو ونتلاقاو من نبغيو نقادو السلطة ان شاء الله. صافي كنديروا هنايا شوية البصله وشوية ديال الربيع، وهنايا شوية الحامض وبزيره ومليحه. هذه هي باش غتنسمي هاد الباربه صافي. وكنخلطوها بحال هكا حلوة. انا كنفضلها تكون شوية غادا الحموضة. شنو غادي نديرو دابا فاتحة؟ غادي نديرو ايبلي، وغنديرو معاه شوية ديال الكركاع وشوية ديال l'avocat والمايونيز باش غادي نخلطوه، وكيجي زوين البنات، صدقوني راه جربوه غادي يعجبكم. لكن ما احسن من الخدمة بالايد. ضروري. انا كيعجبني نخدم بيدي حيت هي اللي كتبرد ليا القلب. والايد راه هي كلشي. غادي نديرو شوية ديال الكركاع، الكركاع مقطع طريفات، وشوية ديال l'avocat. البنات اللي عنده ال dessert كيقدر يدير حتى الكيوي، يقدر يدير هذاك التوت الازرق ولا اي حاجة عندكم، خدموا راه كلشي كيجي معاه. وغندير المايونيز هنا ضروري. المايونيز هاد المايونيز مصايبه انتي؟ مصايبه. شنو درتي فيه؟ درت فيه غير جوج بيضات وشوية ديال الملحة وشوية ديال البزار وكاس ونص ديال الزيت صافي. وكنطلعو وكيجي هكا وشي حاجة ديال الدار وصحية، عارفه شنو خادمه بها، ولكن خصو يتكال في نهارو هاد المايونيز. يعني انا كنخدم به هذيك الساعة. انا البنات غادي نستعمل هاد ال moule كما كتشوفوا معايا، ولا غادي نعمرو بهاد الزرع. حنا كنقولوا ليه الزرع، غير هو مني كي يخدموه وكي يبخروه واقيلا شي نص تبخيره، سموه ايبلي. مرة كيتباع في المطحنات، كيقدروا الناس اللي ما متواجدش عندهم. هو القمح، هو القمح عادي، القمح عادي تفزقيه راه هكا كيولي كيتنفخ، هو كتفزقيه في الليل كيجي مزيان. صافي كنقلبوها بحال هكا كما كتشوفوا في هاد الطبق اللي غادي نوضعوه في البلاطو ونكملوا التزيين ديالو. شنو غادي ديري دابا؟ شنو عندنا تمايا؟ هنا عندنا التفاح وشوية الزبيب، وهنا شوية الكروم هذاك الاحمر، هنا درت فيه شوية ديال المايونيز وغادي نخلطو مع التفاح وشوية الزبيب. هنا من بعد ما حطينا الخس زوقناه كما كتشوفوا ال plat. غادي هاد الكروم غندير شوية هنا، غتحطي في الجهة الثانية، الجهة الثانية هكا. صافي وغادي نكملو نبداو نحطو في الخضرة ديالتنا هنايا. كيجي زوين هاد les choux مع التفاح كيجي فن، كيجي زوين بزاف. دابا غتحطي خيزو اللي مشرمل. ضروري. الرائحة ديالو صراحة رائعة، زوينة هاد التتبيله اللي درتي ليه. غير جربوها البنات، صدقوني راه كتجي. وخلاص. لا كانوا عندكم الناس ولا هكا، الانسان ماشي بالضروري تيجيو الناس، راه مع راسو كيبرع راسو وكيصايب شي حاجة اللي جديدة وزوينه. داكشي اللي كاين، ماشي ضروري حنا نديرو هادشي غير للضياف، يعني حتى حنا راه نستاهلو ياك. اييه. وليداتنا وعائلاتنا. حتى العائلة الصغيرة بعض المرات كتبغي انك ديري بحال جايين عندك نيت الضياف وتهلاي فيهم وتقادي لهم. وتبارك الله عليك. الله يبارك فيك اختي داهيه ومرحبا بك. الله يحفظك لهلا يخطيك. ودابا غنديروا البطاطا. هاد السلطة في المتناول. زعما للجميع. للجميع، ما هي غير خضيره ولذيذه الصراحة والله ما كاين ما احسن منها. كتحلقي عليها شوية وصافي، ماشي شي حاجة اللي ما كايناش في السوق ولا. لا لا، كلشي متوفر ما شاء الله. البطاطا الحمد لله راه عند كلشي، خيزو عند كلشي، حتى هاد الخص وهداك الشيء راه ولا متواجد حتى في الاسواق اللي غير اسبوعية، وكتلقاي فيها هاد الخص متواجد، هذا اللي بالالوان. كان بكري ما كتلقايش، ولكن دابا راه ولا كلشي موجود. وتبارك الله كتلقايها كاع، واخا كتلقايها ب5 دراهم ولكن كبيرة كبيرة. عرفتي راه كديلك شحال ديال الوقت. الباربه دابا غتحطي الباربه. دابا غنحط الباربه كما كتشوفوا معايا. ها هي، وغنديرها حتى في الجهة الثانية. هنا غادي نحط شوية، ضروري هكا الالوان اللي كيكونوا قرابين لبعضياتهم من الاحسن نبعدوهم، ما تحطوش الالوان حدا بعضياتهم اللي بحال هكا. الحاجة اللي كتكون حمراء بعدوها من بعضياتها باش كيجي داك التناسق في الالوان. اييه، يعني ما كتش تحطي الباربه حدا ليشو، لا، هذا الالوان اللي كيكونوا بحال ما خصهمش يكونوا مقاربين لبعضياتهم. صافي وغادي نكملوا ما تبقى. الربيع، وهذا خليط ديال الجبن والفرماج احمر، وهذا الفرماج ال orange. صافي غادي تحطيهم هنا ونعاودو نتلاقاو. هاد الناس اللي عندهم الموتزاريلا يقدروا يديروا الموتزاريلا، اللي ما عندهمش راه كياخذوا غير هاد البيض ديال السمان ونديروا ليه شوية ال pavot. وتما شنو كاين؟ وهنا ميطيشه درتنا ليها شوية ديال السمسم الابيض، هذا كيجي واحد النيضر زوين حتى هو. هنا عندنا البنات الكروفيت، وهنا درتي داك الفرماج حطيتيه بهذه الطريقة وحطيتي شوية ديال البروكولي. المهم السلطة سلطة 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 قلتي سلطة سلطة، يعني متنوعة. هذاك الكروفيت تحطيه غير هنايا. صافي غدا نزوقو به بحال هكا، ندخلوه حتى هو هكا كيعطي واحد المذاق حتى هو زوين، كيجي صراحة حتى في اللي كيجي زوين مع هو مسوطي شوية ديال كما وريتكم الزبدة والزيت، شوية ديال السودانية. صراحة زوين هذاك التتبيله اللي درتي ليه حتى هوايا. صافي هكا غير لمسات لمسات هكا صافي. دابا غادي نوضعوا هاد اللمسات اختي فاتحة، هما كلشي، هما اللي كيخرجوا هذوك الالوان اللي كاينين في الصاله. وما شاء الله عليك اختي، الله يبارك فيك. نوضعوهم بحال هكا مفرقين، داكشي كيجي هكا عشوائي فيما بغيتي تحطيه، فيما بان لك، ماشي بالضرورة المكان مناسب راه كتحطيه، ماشي بالضرورة غادي تكون عند واحد البلاصة معينة، ولكن فيما كتبان لك شي خويه خاصة شي حاجة كتوضعي فيها هذيك اما الموتزاريلا ولا هذا البيض كما قلت لكم. كلهم زوينين حتى البيض زوين، كاين اللي كيعجبو البيض. فاتحة شنو درنا هنا اختي؟ درنا شوية ديال l'avocat ودرنا شوية ديال ال saumon. هنا l'avocat راه غير قطعتها صافي ودرتها هي التحتانيه، ودرت شوية ال saumon. هذا ال saumon fumé. هذا المدخن كنشريه من المرجان، هذا النوع هذا صافي. وضعته في هاد الكويسات صافي. وهنا راه الكروفيت زوقت به عاوتاني، وهنايا هاد la dinde fumée حتى هو راني زوقت به ودرت مع هاد المطيشات في ال orange. ضروري البنات اي حاجة عندكم خدموا بها. وهنايا كما وريتكم هذوك المطيشات حتى هما راه درتهم من الفوق، وواحد اللمسة اخيرة ديال المعدنوس كما كتشوفوا. داكشي لمسات بسيطة وجا داكشي زوين صراحة، تبارك الله عليك، بارك الله زوين ما شاء الله. ان شاء الله البنات في صندوق الوصف غادي نخلي لكم الطريقة كيفاش كنقطعوا هاد الخضرة اللي انا وريتكم هنا في هاد الفيديو. فكاين بعض الاخوات اللي ما كتوفرش عندهم هاد البطاطا الصغيرة اللي كتكون صغيرة بزاف. غادي نوريكم الطريقة كيفاش تقطعوها، ونوريكم الطريقة كيفاش كتقطعوا خيزو حتى هو. فهاد جوج اشكال ديال خيزو بطاطا ان شاء الله غادي نخلي لكم فيديو غترجعوا ليه في صندوق الوصف، غادي نخلي لكم الرابط تما فيه الطريقة من الاول حتى الاخر كيفاش غادي نقطعوها. كما البنات غادي نخلي لكم رابط ديال البسطيله ان شاء الله اللي غادي تشوفوا معايا في النهاية ديال هذا الفيديو الشكل ديالها. البنات اللي بغاو يرجعوا ويشوفوا الطريقة ديال البسطيله اللي انا دايرة على شكل ورده، ان شاء الله غادي تشوفوها معايا في هذا الاخر ديال هذا الفيديو اللي غادي تبان لكم دابا ان شاء الله. وغادي نخلي لكم بعض الوصفات ان شاء الله ترجعوا ليهم في صندوق الوصف اللي غادي يفيدوكم في العرايض هكا في المناسبات، ولا دابا الصيف ان شاء الله اللي بغى يدير شي عراضه هكا للناس ديال الخارج ولا هذا. فان شاء الله هاد الوصفات اللي غادي نخلي لكم غادي يفيدوكم بزاف. وكنتمنى البنات انكم تبارطاجيو مع صحاباتكم وحباباتكم وفي جميع وسائل التواصل، وتخليوا لي تعليق اللي زوينة ان شاء الله اللي غادي تحمسني وتخليني نعطي اكثر واكثر. فما تبخلوش علينا البنات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلبكم، وما تنساوناش البنات من الدعاء، فهذا اهم حاجة. البنات اللي كيدعوا معايا في الواتساب ولا هكا كنصيفط لهم شي وصفه، فكنشكركم جزيل الشكر. كما انا كما كتبغيوني فانا كنبغيكم اكثر واكثر. والسلام عليكم ان شاء الله حتى الفيديو اخر بحول الله.